صباح الخير عليكم. ديما فلورنس. عجبني هذا ال marché، marché قديم وكبير. شوف كيف رجع. نقي نظيف، la structure خلاوها كيما راهي. عندنا بزاف des marchés كيما هادو في الجزائر، في وهران، في Alger، بصح ما قدروش يديروا حاجة كيما هذه. هما لتحت يبيعوا اللحم والصوالح هذوك، زادوا غير la structure هذه بالكحل وداروا بها l'étage، وخلاو l'espace الكبير خلاوه كيما راه. راهو ناجحة ومعمر بالشعب. من الفوق داروا قهاوي، قهاوي des bars essentiel. معماريين مشروع ناجح، هذا هو الصح. كي تقدر تجلب الناس. ما كان ني ريدوات ني والو، كاميرات، système sécurité bien sûr. هاي حوس على الخرجة، الخرجة يخبيوها بالعاني بعد تبقى ثما. هاي لقيتها، voilà نظرة عامة. toilette propre نقية، homme femme. هذه هي la sortie. مشروع ميت حياوه. زادو غير la structure هذيك في الوسط وتشوفوا فيها، داروا بها étage. من بعد هنا تخرج على centre-ville تاع فلورنس. voilà، شكرا.